عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي وعد المحافظين على الصلاة أجرا عظيما وأعد لهم في جنات الفردوس نعيما مقيما، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من ترك صلاة مكتوبة متعمدا برئت منه ذمة الله. رواه مسلم. رئيس هذه الجامعة وضيوفنا الكرام وأساتذتنا الأعزة وإخواني في الدين، إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة مختصرة، فموضوعي في هذه الحفلة الكريمة: حافظوا على الصلاة. الصلاة مفروضة على كل مسلم مكلف في اليوم والليلة 5 صلوات، فهذه هي الصلاة، وهي أعظم أركان الدين بعد التوحيد، وهي الصلة بين العبد وربه، وهي الفارقة بين المسلم والكافر، فإقامتها إيمان وإضاعتها كفر وطغيان، كما قال سبحانه وتعالى: وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر. رواه الترمذي وصححه الألباني رحمه الله. وكان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يرون شيئا من الأعمال تركه كفر غير الصلاة. رواه الترمذي وصححه الألباني رحمه الله. وهي قرة عيون المؤمنين ومعراج المتقين، بل إنها قرة عيون سيد المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، أفضل الصلاة وأزكى التسليم. الصلاة تنهي عن الفحشاء والمنكر، كما قال سبحانه وتعالى: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. الصلاة على وقتها أحب الأعمال إلى الله، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: الصلاة على وقتها. يا عباد الله، لقد فرض الله سبحانه وتعالى على عبده ورسوله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم من الأحكام فرضت في أشرف مقام وأرفع مكان، لما أراد الله أن يتم نعمته على عبده ورسوله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ويظهر فضله عليه، ثم رفعه إليه وقربه إليه، فأوحى إليه ما أوحى، ما كذب الفؤاد ما رأى، أعطاه من الخير حتى رضي، ثم فرض عليه وعلى أمته الصلوات الخمس. يا عباد الله، وهي أول ما فرض، وهي آخر ما أوصى به النبي صلى الله عليه وسلم أمته وهو على فراش الموت، كما جاء في الحديث: كان أصحاب رسول الله، كانت كلام آخر كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصلاة وما ملكت أيمانكم. رواه أبو داود وحسنه الألباني رحمه الله. يا عباد الله، الصلاة لم يرخص في تركها لا في مرض ولا في خوف، بل إنها لا تسقط حتى في أحرج الظروف وأشد المواقف، في حالات الفزع والقتال والمسايفة والمنازلة، كما قال سبحانه وتعالى: حافظوا على الصلاة والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين، فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. الله أكبر. رجالا أو ركبانا، مستقبلي القبلة أو غير مستقبليها، تومئون إيماء قدر الطاقة. أما المسافر، أما المريض فليصلي قائما، فإن لم يستطع فقاعدا، فإن لم يستطع فعلى جنبه. يا عباد الله، رعاكم الله، الصلاة لا تسقط بحال ما دام العقل موجودا، وإذا عجز عن شروطها من الطهارة وستر العورة واستقبال القبلة صلى بلا طهارة وبلا ستر عورة وإلى غير قبلة. لقد ذكر الله سبحانه وتعالى صفات المؤمنين والمفلحين في القرآن المجيد. قال الله تعالى:
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. ثم قال في آخر صفاتهم والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. أيها المسلمون، أين هؤلاء من مصل الله لا يدري أخمسا صلى أم أربعا؟ تسلط عليه الشيطان وعششت في رأسه الصوارف، ينتقل من واد إلى واد ومن هم إلى هم، يقوم إلى صلاته إن قام وقلبه بغير الله متعلق وفكره بسواه مشغول، يحرك بلسانه ما لا يعي قلبه. يا عباد الله، قال الله تعالى: ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. أما سمع الزواجر ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين. يا عباد الله، الصلاة نور كما جاء في الحديث وهي صحيحة: من حافظ عليها كانت له برهانا ونجاة، برهانا ونورا أي في قلبه ووجهه وحشره وقبره، ونجاة يوم القيامة، وحشر مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ومن لم يحافظ عليها لم يكن له نور ولا برهان ولا نجاة يوم القيامة، وحشر مع فرعون وهامان وقارون وأبي بن خلف. وقد كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه يكتب إلى الآفاق: إن أهم أموركم عندي الصلاة، فمن حفظ دينه، ومن ضيعها فهو لما سواها أضيع، ولا حظ في الإسلام لمن ترك الصلاة. يا عباد الله، لا يختلف المسلمون إن ترك الصلاة المفروضة متعمدا وهي أعظم الذنوب وأكبر الكبائر، وإن إثم تاركها عند الله أعظم من إثم قتل النفس، وأعظم من إثم الزنا والسرقة وشرب الخمر، وإنه متعرض لعقوبة الله تبارك وتعالى وسخطه وخزيه في الدنيا والآخرة. أخيرا أدعو الله أن يوفقنا جميعا لأداء صلاتي على أول وقتها دائما، آمين. تقبل يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.